ايه ده؟ تودو. امال فين اللي ده اللي بياكله تودو، لكن انا ميني تودو. ميني تودو؟ بس ما تقولش ميني. انت اللي قلت. خلاص. طب يلا اعمل حركات. انت دافع كام اصلا؟ 50 قرش. اعمل لك ايه بال 50 قرش؟ ارقص لك. خد بط. ايه ده؟ انت ايه مشكلتك اصلا؟ النت فصل. ادفع الاشتراك. تودو. هو ده مش ست معمل السكر؟ يا جماعه صوتكم جايب لحد بره. ميني تودو كيكة، لو الحكاية مش مستاهلة قوي هتظبط.